فأعلى قول هو قول من قال العجز عن درك الإدراك إدراك، ولكن سمى ناس لم يعجزوا فلم يقولوا بهذا القول. وهذا هو أعلى عالم بالله. نقف شوية لأن احنا بدأنا وقلنا إيه؟ إن هذه الكلمة العجز عن درك الإدراك إدراك كلمة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. فقد يتوهم المنكر أن من لم يقل هذه الكلمة من العارفين أعلى من سيدي أبو بكر الصديق، وهذا محض افتراء، لأنك لا تعلم متى قال هذه الكلمة أبو بكر الصديق. قالها في المقام الذي يتكلم فيه، فقال أعلى كلمة تقال، فهل توقف عند هذا الحد من العلم أم علم وسكت؟ وهو الذي ما سبق الصحابة بكثرة الصلاة ولا كثرة صيام، بل بشيء وقر في قلبه. فهل علم أحد ما وقر في قلب الصديق؟ لماذا إلا لأنه لم يتكلم عنه؟ فمن قال أن الشيخ الأكبر رضي الله عنه وأرضاه عندما أثبت أن ثم علم أعلى من علم من قال العجز عن درك الإدراك إدراك، فاتهمه بأنه يقول أن من علم هذا العلم أعلى من أبي بكر، فنقول له غفلت عن صمت أبي بكر الذي لم يتكلم بكلمة عما وقر في صدره، فله مقام السكوت الذي تكلم عنه سيدي محي الدين ابن العربي، بل له مقام فوق الصديقية، لأن صديقية أبي بكر الصديق كانت في أول سلوكه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تتصور أنه لم يترقى بعد ذلك، وقد كان خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن قال بمقام بين أبي بكر وسيدنا محمد فهذا غافل، بل سمت مقامات ما بين الصديقية والنبوة. من حاز مقاما منها لا يمكن أن يعلو عن سيدنا أبو بكر الصديق، لأن الصديقية كانت أول مقاماته، ولا نعلم ترقيه في الوراثة إلى أن كان أول خليفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن ظن أن نهاية سيدنا أبو بكر الصديقية فقد جهل الوراثة النبوية. وليس هذا العلم اللي احنا اتكلمنا فيه دلوقتي إلا لخاتم الرسل وخاتم الأولياء. العلم ده بالأصالة لخاتم الرسل وخاتم الأولياء. وعلوم الرسل تورث، وعلوم الأولياء تورث. فلا يظن ظن أن مسألة إيه؟ إن هذا العلم لخاتم الرسل أنه لا يعلمه إلا خاتم الرسل، بل يعلمه من خاتم الرسل من يأخذ عنه، وذاك العلم لخاتم الأولياء. فلا يظن ظن أن هذا العلم لا يعلمه إلا خاتم الأولياء، ولكن يأخذه عنه. وما يراه أحد من الأنبياء والرسل إلا من مشكاة الرسول الختم أو رسول خاتم،
ولا يراه أحد من الأولياء إلا من مشكاة الولي الخاتم. مقبولة إن ثمة علم لا يعلمه إلا خاتم الأولياء وخاتم الأنبياء، ولا بد أن يمتاز خاتم الأنبياء في هذا العلم عن خاتم الأولياء. يعني إيه؟ يعني هذا العلم برضو في تمايز ما بين الأنبياء والأولياء فيه، فكذلك في تمايز ما بين علم خاتم الأنبياء بهذا العلم وعلم خاتم الأولياء بهذا العلم. عشان الحتة دي فيها معضلة شوية. حتى أن الرسل لا يرونه متى رأوه إلا من مشكاة خاتم الأولياء. يعني إيه؟ إزاي يقول إن الرسل يأخذون هذا العلم من مشكاة خاتم الرسل والأنبياء، والأولياء ياخدوه من مشكاة خاتم الأولياء؟ حتى أن الرسل، طبعا في هذه النسخة في سقط. حتى أن الرسل لا يرونه من كونهم أولياء متى رأوه إلا من مشكاة خاتم الأولياء. فإن الرسالة والنبوة، أعني نبوة التشريع ورسالته، تنقطعان، والولاية لا تنقطع أبدا. فالمرسلون من كونهم أولياء لا يرون ما ذكرناه إلا من مشكاة خاتم الأولياء. فكيف من دونهم من الأولياء؟ وإن كان خاتم الأولياء تابعا في الحكم لما جاء به خاتم الرسل من التشريع، فذلك لا يقدح في مقامه ولا يناقض ما ذهبنا إليه، فإنه من وجه يكون أنزل كما أنه من وجه يكون أعلى. المعضلة دي هي معضلة عند ناس مش بيتحسسوا الكلمة. يعني إيه مش بيتحسسوا الكلمة؟ يعني من المعلوم أن كل نبي ولي، وليس كل ولي نبي. فالولاية مدرجة في النبوة. الأولياء تابعين في الأحكام للأنبياء، لكن الأنبياء كأولياء ممن يأخذون. يعني الأنبياء كأنبياء يأخذون من الله بواسطة الوحي، والأنبياء كأولياء يأخذون من الله بلا واسطة. أبيت عند ربي يطعمني ويسقيني. فإن اسم الولي من أسماء الله تعالى، والولاية لا تنقطع لأنها صورة اسم الله الولي، ولكن ربنا ما اسمهوش النبي، ولذا تنقطع النبوة. فمقام ولاية كل نبي يعطي أن يأخذ علوم الولاية من ختم الولاية، وعلوم النبوة من ختم النبوة. هذا من حيث المبدأ. وراعي قول الشيخ الأكبر: لا يأخذونه إلا من مشكاة كذا. فما المشكاة؟
المشكاة إشارة، المشكاة معروفة، المشكاة اللي هي الجسم اللي بيتحط جواه شعلة، بين الجسم دوت والشعلة إزازة علشان تنور، معروف يعني المشكاة. ولكن المشكاة المشار إليها هنا هي العين الثابتة. مش سيدي محي الدين قال لك إن أعلى كشفك أن يطلعك الله عن عينك الثابتة فتأخذ منها ما أودعه الله فيها من أحوالك وأعمالك وأفعالك وأقوالك وعلومك وأسرارك وكشوفاتك. مش كل ده مودع في عينك الثابتة؟ وقلنا إن عينك الثابتة دهيت هي معلوم من معلومات علم الله، ومعلومات علم الله غير زائدة عنه. فهذه هي المشكاة. فتصور العين الثابتة لخاتم الأنبياء، فتعلم أن الله سبحانه وتعالى اللي هي العين الثابتة بتاعت خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم، أول صور ظهورها سموه الحقيقة المحمدية. فجميع الأنبياء يستمدون هذا العلم من النظر إلى الحقيقة المحمدية التي هي صورة عين الثابتة صلوات الله عليه، وهو يستمد من عينه الثابتة مباشرة. فإذا رأى الأنبياء كشف لهم عن أعينهم الثابتة وجدوها تستمد من مشكاة عينه الثابتة صلى الله عليه وسلم. والأولياء كذلك مع أعينهم من وجه ومع عين الثابتة لخاتم الأولياء الذي هو حسنة من حسنات خاتم الأنبياء، فهو من حيث حقيقته يأخذ كل علومه من خاتم الأنبياء صلوات الله عليه، أي من مشكاة خاتم الأنبياء، كما يأخذ التشريع من قول صاحب هذا المقام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. احنا بناخد التشريع من مين؟ من شخص حضرة النبي. إنما الفيوضات منين؟ من حقيقة حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. وقد ظهر في ظاهر شرعنا ما يؤيد ما ذهبنا إليه في فضل عمر في أسارى بدر بالحكم فيهم. عارفين احنا حكايته لما يعني الرسول عليه الصلاة والسلام سأل الأصحاب في أسارى بدر نعمل ايه، ناخد فدية ناخد كذا، ونزلت الآية اللي تؤيد حكم سيدنا عمر بالك. فهذه الأفضلية لم تجعل لسيدنا عمر أفضلية مطلقة على جميع الصحابة بالك. وهذا القول لم يكن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل الرسول في ظاهر الأمر احتاج آراء الصحابة، وقال سيدنا عمر رأيه وخالفه الصحابة، فأمر الله سبحانه وتعالى رسوله أن يعمل بحكم إيه؟ فهذه الأفضلية لم تجعله أفضل من الصحابة ولا أفضل من سيدنا محمد عشان القرآن وافقه. وفي تأبير النخل أنتم أعلم بشؤون دنياكم. هم قالوا رأيه والرسول قال رأيه، في الآخر رأيهم طلع صح، وهل هم أعلم من الرسول؟
عليه الصلاة والسلام، ورغم ذلك قال لهم أنتم أعلم بشؤون دنياكم. وعندنا طبعا في القرآن حكاية سيدنا موسى وسيدنا الخضر. ما هو سيدنا موسى اللي هو نبي زمانه ومن أولي العزم ذهب عن أمر الله ليتعلم من سيدنا الخضر اللي هو على أكثر الأقوال ولي، فأخذ من علم سيدنا الخضر ما أخذ، ولا يقدح هذا في مقامه إطلاقا. هذه هي الحقائق. فعندما يتكلم العارف في الحقائق لا يتوقف إلا من غفل عن كون الكلام في الحقائق، بل غفل عن أن القرآن والسنة تكلموا في هذه الحقائق. حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله أخي موسى، فإن العبد الصالح أو الخضر كان أعد له 1000 مسألة. 1000 مسألة كان لا يعلمها سيدنا موسى وهيعلمها من الوالي وهو النبي. اوعى تفتكر ان ده يقلل من مقامه. فإذا علمت ذلك قبلت هذا الكلام، لأنه يتكلم عن مشكاة خاتم الأولياء نفسه بياخد منها. يعني إيه؟ يعني لما يقول جميع الأولياء يأخذون هذا العلم من إيه؟ من مشكاة خاتم الأولياء. والأنبياء من كونهم أولياء بياخدوا هذا العلم من مشكاة خاتم الأولياء، ومن كونهم أنبياء بياخدوا نفس العلم من مشكاة خاتم الأنبياء. فتقول لي طب وهو خاتم الأولياء في شخصيته بياخد العلم ده منين؟ هنقول لك بياخده من مشكاة خاتم الأولياء من كونه إيه؟ ولي، ومن مشكاة خاتم الأنبياء من كونه تابع. فما تستكترهاش، دي عملية سهلة جدا. ما تقفش في عقل شخص إلا إذا كان عقله إيه؟ متحجر، لأنه فاهم إن هو اللي بيفهم. فلو كان قال العجز عن درك الإدراك إدراك لترقى إلى فهم مثل هذه الحقائق، ولكنه قال لك أنا بفهم وبفهم الفهم وبفهم اللي فهم وبفهم اللي فهمش. واخد بالك؟ ها؟ واللي ما فهموش. واخد بالك؟ مرازي. فما يلزم الكامل أن يكون له التقدم في كل شيء وفي كل مرتبة، وإنما نظر الرجال إلى التقدم في رتبة العلم بالله. فخاتم الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو أعلم الخلق بالله، فهذا هو التقدم. مسألة النخيل دي بقى مسألة تانية. مسألة الحكم في الأصارة مسألة. كل الكلام ده مش هو نظر أهل الله. نظر أهل الله لأن من المتقدم في العلم بالله صلى الله عليه وسلم. طب فلان بيعلم فكلهم بيعلموا، ولكن المتقدم في العلم بالله صلى الله عليه وسلم. ولما مثل النبي وإنما نظر الرجال إلى التقدم في رتبة العلم بالله هنالك مطلبهم، وأما حوادث الأكوان فلا تعلق لخواطرهم بها فتحقق ما ذكرناه. وهنا كلمة حوادث الأكوان عشان يبين لك
ان المقصود بختم الاولياء مش الشخص الفلاني اللي بيظهر في الزمان، ولكن الكلام عن الحقائق.